دي سيبه معاه ماشي. افتحي انت على تاخدش الحاجة بتاعتي. ده ساب الكشاف على الكرسي. انا عايز اعرف ايه بقى ده. ده كشاف وحجره كمان. طب قشطه قوي قشطه قوي قشطه قوي. ده انا مراقبه بقالي ساعه عشان اعرف اخبي ايه. الكشاف ده ينور في الضلمه، كده كده النور بيقطع اليومين دول، وانا ايه هاخد الكشاف ده. ده ايه ده كمان؟ ده بتاع بيعمل اضاءه. اطلع شوف الكشاف بقى. شوف تاني سرقته. اطلعوني. على فكرة اقول لك مين اللي خد الكشاف؟ الواد فؤاد اخوك طلع هنا كان مستخبي ورا الكرسي يا عبيط، كان مراقبك وباصص عليك وانت عمال ايه غبي. شفت الكشاف وفؤاد جه خد الكشاف وماشي. يا ابن انت عارف هتلاقيه فين؟ هتلاقيه في الزنقور تحت السلم. اجري.